يبقى كاك جعفر. بعد المباراة جعفر شنو؟ الحمد لله عملنا علينا. يجري زاد نتاع سيد يجي انت وراك اللي عملوك بريدي. الحمد لله الترشح هذايا معناتها عايشك عايشك. حاب نهدي للوالده تعرف معنا برشا عايشك ربيع. وخدمنا ولا très bien travaillé فهمتني. يعني passe décisive جعفر كيفاش صارت هذيك؟ passe décisive والحمد لله برشا ما عملوش بينا، برشا قالوا l'équipe تعبه، mais الحمد لله تعبنا وضحينا وطلعنا لل division ولا الكل ولا الكل مش واحد. الهدف اللي ماركيته يقعد لك في التاريخ. في التاريخ الهدف اللي يقعد لي الهدف. يعني بعد المباراة جعفر تلبس سيجارو وتلبس سيجارو جعفر. الانضباط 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 ما تمش حتى معناتها انا وقت l'entraîneur وقت l'entraîneur وقت l'entraîneur قال لي نقص قال لي وقت l'entraîneur قال لي نقص قال وقت l'entraîneur قال لي نقص نقصت ال maximum نقصت 4 كيلو معناتها في نهار. والحمد لله والحمد لله ال coupe هذايا نهديه للناس اللي نبروا علينا وقالوا الجمعية هذه مش هذه وهزيناها وهزيناها والحمد لله والحمد لله الحمد لله. وشرف ال finale احضروا باش نهزوها نحن فهمتوا باش نربحوهم 4 زاد. oui خويا الهدف اللي ماركيته الهدف كله روح رياضية ماركيته كل روح رياضية والحمد لله. وقت اللي ماركيت الهدف وقت اللي ماركيت الهدف وقت اللي ماركيت الهدف شكون خممت انت؟ انا خممت في l'équipe الكل. الحمد لله الحمد لله معناتها ترشح هذايا نهديه للناس الكل، الناس الكل تعبت، الناس الكل عم عليه زاد عم عليه معانا تعب معانا وضحى معانا وضحى معانا والحمد لله. فهمتني؟ وتوا في ال finale شنو باش تقول؟ ال finale الجماهير الجماهير باش نقول وليه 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 ال finale باش تخسر. قول الجماهير نقعد جماهير باش تخسر. شنو تقول القناة نتاعنا؟ القناة نتاعنا نقول لها سكري خير سكري سكري شيل القناة.